ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة هعمل معاكم شوربة السي فود او شوربة فواكه البحر. وصفة سهلة وبسيطة جدا وان شاء الله هتعجبكم. اول حاجة الاسماك اللي انا استخدمت بلح البحر متنضف ومغسول كويس قوي، وجمبري صغير متقشر ومتنضف من سلسلة الظهر ومغسول، وصبيت متقطع مكعبات كبيرة، وسمك جزل متقطع ومغسول. تقدري طبعا تستخدمي اي نوع اسماك متوفرة عندك، ممكن تستخدمي جندوفلي، ممكن تستخدمي جمبري بقشره، بس طبعا يكون حجمه اكبر شوية عشان يبقى سهل في تقشيره وقت الاكل. ممكن تستخدمي طبعا كابوريا او استاكوزا، اي نوع اسماك متوفر عندك. تاني حاجة الخضار اللي انا هستخدمه، انا استخدمت بصلاية متوسطة متقطعة مكعبات صغيرة، وفصين توم مهروسين، وعودين كرفس اخضر متقطعين برضو مكعبات صغيرة، وجزراية متوسطة مبشورة. والشوربة اللي انا استخدمت مرقة دجاج. طبعا ممكن تستخدمي اي نوع مرقة متوفر عندك، ممكن تستخدمي مرقة خضار، ممكن تستخدمي مرقة اسماك. كلهم بيدوا طعم حلو جدا وبيضيفوا للوصفة. هحط بقى زيت في الحلة وعليه معلقة زبدة، وبعدين هحط البصل هقلبه بس يدوبك يدبل معايا، وبعدين هحط فصين الثوم هقلبه برضو تقلبتين عشان ما يتحمرش معايا، يدوبك يطلع النكهة بتاعته. بعدين هحط الخضار بقى الكرفس والجزر، هقلبهم كويس مع بعض، وبعدين هبتدي احط السمك. انا هبتدي ببلح البحر عشان خاطر هو بيستحمل النار شوية عن بقية الحاجة. فهقلبه كده مع الخضار، وبعدين هنزل الصبيط برضو هقلبه تقليبة، وبعدين هنزل السمك، واخر حاجة الجمبري عشان خاطر السمك والجمبري هما الاتنين ما بيستحملوش النار خالص. فهقلبهم مع بعض، وهكون محضرة الشوربة تكون سخنة، وهنزلها على الحاجة على طول عشان خاطر انا مش عايزة الحاجة تغلي في الشوربة كتير عشان ما تتهريش. اول ما هنزل الشوربة هحط التوابل. انا حطيت ملح وحطيت فلفل وحطيت كمون، وخلي بالك لو انتي الشوربة اللي انتي حطاها فيها ملح يبقى ما تكتريش الملح. بس بعدين حطيت نص كوباية كريمة لباني، او ممكن تحطي علبة قشطة زي ما انتي تحبي يعني. ولو انتي بتحبي الشوربة تكون سمكها تقيل شوية، هندوب بقى معلقتين دقيق او معلقتين نشا في شوية لبن، وهنحطهم على الشوربة ونقلبهم كويس. واخر حاجة حطيتها شوية شبت متقطع، بيدي نكهة حلوة قوي للشوربة وطعم جميل جدا. وخلاص كده بقت جاهزة معايا. سهلة وبسيطة يا جماعة ومتاخدش وقت خالص في تحضيرها. ان شاء الله لو جربتوها هتعجبكم، وان شاء الله اشوفكم في وصفة جديدة، وشكرا.